انت ملي عرفت صلاحك ما رحتش نعاس، تنوض الاول وترقد الاخر. وليدي روح الحال عليك على الخدمة. صباح الخير يما. صباح الخير يا وليدي. انا كي ما تبطلش هذه خدمة الليل ما يتهناش قلبي. مصروف زيادة يما. انا الصور دي اللي ياكلو كولو، صحتك هي افضل، تفكر في روحك شوية. دوك خليني نبدل حوايجي خلاص. صباح الخير بابا. صباح الخير وليدي. دهبيه دنا اذن الفجر. هذا وين اذن؟ انا نروح الكوزينة نوجد لكم القهوة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. راه زاد حكمني بابك. غير الخير. حبينا نفرحوا بيك، باباك راه مريض، حب تعمر له الدار